حضرتك عايزه مين؟ انا عندي ميعاد مع الاستاذ تامر. طب اتفضلي استريحي. مشيت ليه؟ مشيت عشان ما تعودش حد يتكلم معايا بالطريقه دي. طارق لازم تعرفوا تتعاملوا مع بعض، المهمه مش سهله. هو انت اللي كنت بتكلميه ده خطيبك؟ مالكش دعوه، وبعدين احنا جايين هنا عشان نشتغل مش عشان نتعرف. طب ما احنا جايين هنا مش عشان نتعرف، ما انت قاعده معايا بتعملي ايه؟ تيبا صح؟ ازيك؟ عامل ايه؟ تمام. ايه اتبسطتي في التصوير؟ عادي حلو يعني بس بارده شويه. عشان احنا في حته عاليه شويه. طب انا فضيت لك على فكره بقى، عايزه نعمل ايه؟ نروح فين؟ انت معاك عربيه مش كده؟ انت اتاخرتي؟ لا عادي بس. طيب يلا بينا. حسام افتح بس العربيه. خلاص روح انت بقى. ماشي. طب يلا بينا اتفضلي. اوكي. حليتي يا حبيبي؟ لا. ليه بس؟ احنا مش عملنا الاكسبيرمنت كلها؟ طب تحبي نرسمها تاني؟ لا خليني بابا بقى عشان عايزه اروح. احنا لسه ما عملناش حاجه، احنا لسه قدامنا حاجات كثيره جدا. طب اجيب لك حاجه ساقعه بعدين نكمل؟ لا. بتحب الشوكولاتة؟ بس عشان عايزة اروح. ينفع بقى اكلم بابا؟ طب خد الشوكولاتة.